مرحبا بكم معايا في وصفه جديده من وصفات كويزين عيشه فلاح. اليوم غادي نديرو واحد الشهيوه اللي كتكون دائما في طاوله رمضان، اللي ضروري منها الوليدات كيبغيوها بزاف، وهما لي كرواسون ولا لي بتي بان. انا غادي نعطيكم القاعده، وانتم تقدروا تشكلوا منها دي بتي بان ولا دي كرواسون ولا دي شنيك حسب اللي بغيتو نتومايا. كندوزو المقادير. عندنا 500 غرام ديال دقيق الفرص يكون نوع جيد. عندنا هنا 50 غرام ديال الزبده دايبه، جوج معالق كبار ديال السكر سنيده، واحد معلقه كبيره ديال الخميره، وشويه ديال الملح والماء بارد باش غنعجنوا هاد العجينه هادي. غندير كلشي في العجانه وندلكها مزيان ولكن تكون قاصحه، ونشوفوا الشكل ديالها وندوزو للتوريق. انا غنستعمل كلشي تيرموميكس، يمكن لكم تستعملوا العجانه اولا تدلكوها غير بيديكم، المهم تكون العجينه تكون قاصحه. لا كريم اللي غادي نعمروا بها لي كرواسون ديالنا، غادي ندير انا اون كريم فرانجيبان. غادي ناخذوا، انا خديت هنا 100 غرام ديال اللوز وطحنته بالقشره ديالو، يمكن لكم تاخذوا غير لا بودغ داموند اللي عندكم جاهزه، مي انا كتجيني في لي كرواسون ولا في هذا بالقشره ديالو كتجي لذيذه احسن. 100 غرام ديال السكر، 100 غرام ديال الزبده تكون درجه حراره المطبخ، بيضه ولا جوج بيضات على حسب الخليط. الا كان ناقصني بيضه غادي نزيد بيضه، لان ما بغيتش انا الخليط يجيني جاري بزاف باش ما تضيعش ليا في لي كرواسون. غادي ناخذ الزبده ونخلطها مع السكر كلاصي غير بالقوه. هاد لا كريم هادي تقدروا تعمروا بها حتى لي طاح حلوين ديالكم اللي كنت وجدت معكم مسبقا دوك اللي ملونين، حتى هما كيجيو رائعين. وغادي نضيفوا هاد الحبات البيض وغادي نخلطوا مزيان. نتوما الا غديروا هاد لا فرونجيبان فليطه زيدوا بيضه، انا خيت غنعمر فيها غير لي بتي بان لي كرواسون، مبغيتش تجيني العقده جاريه هكا، دونك ما غنحتاجش نزيد بيضه اخرى. وغادي نديرها تبرد في الثلاجه، عاد ندوز نشكل بها نعمر بها لي كرواسون ديالنا. دابا غنجبدوا لاباط ديالنا اللي درنا ديال لي كرواسون بعد ما خليتها ساعه في الثلاجه هي كترتاح. غنطلقوها دائما نديروا شويه ديال الدقيق على سطح العمل. بعد ما عجنت العجينه ديالي ها هي كتكون على هذا الشكل هذا واقفه، يعني العجينه ما هي جاريه ما هي قاصحه بزاف، يعني واقفه العجينه باش تسهل علينا. غادي نعبروها، غتعطينا 911 غرام. غادي هاد اللي خرج لينا غنقسموه على 3، اللي غادي يكون القدر ديالو هو الزبده، يعني هنا عندي 911 غادي نعبرو 300 غرام ديال الزبده هي اللي غادي نستعملو في التوريق. غادي نخليو العجينه ديالنا كترتاح واحد ربع ساعه، وعاد نديرو ليها ندوزو باش نشكلوا ليها التوريق ديالها. العجين ديالنا نرشو مكان العمل بالدقيق،
وناخدو الزبده غادي نجيبو هذا هكا ونجيبو هذا هكا ونجيبو هذا هكا ونبداو عمليه ديال التوريق. اما ديروا 4 ديال لي تور سامبل اولا ديروا جوج ديال لي تور يكونوا دوبل. انا غنبدا نطلقها ونسرحها انا غندير لها جوج ديال لي تور دوبل كل بين تور وتور ندخلها لواحد نخليها ترتاح واحد ربع ساعه في الثلاجه. هذا لو تور الاول غنخليها ترتاح واحد ربع ساعه في الثلاجه ونتلاقاو. خرجت العجينه ديالي من الثلاجه. دائما كنرشوا سطح العمل دقيق كنسرحوها بالعرض ونكملوا بالطول. صافي وغنديروا ليها التور الثاني ونخليوها ترتاح عاوتاني في الثلاجه. عاد ندوزو نشكلوها. غنسرحوا العجينه. قبل ما نسرحوها نوريكم لو فيطاج كيفاش يكون. نقسمها على جوج. نتوما كتشوفوا الفيطاج ديالها كيفاش كيكون بحال هكا. غادي نخليو واحد الطرف على جنب وندوزو نسرحوا هذا. سرحناها هكا بالطول ديالها وخدمنا ليها حتى العرض باش نقادوها من هنا. غنجي هنايا ونحيد هاد باش تجيني الكرواسه مقاده هكا.
غادي غنلويوها هكا، وناخدو واحده اخرى ونلويو، ونجيو حتى لهنا نعطيوها شكل ديال كرواسون. انا نعاود معكم واحده اخرى. ناخدو باطوني اخرى، تقدروا ديروا غير الماء اولا غير بحال هكا، هي راه كتلصق بوحديتها، ونحطوها في اللاطه حتى كتخمر. انا كملت لا كونتيتي اللي عندي كلها، وغادي نخليهم يخمروا حتى يخمروا يضاعف الحجم ديالهم مزيان. عاد ديك الساعات غادي ندهنوهم باصفر البيض مع شويه الحليب وندخلوهم للفران. دابا غادي ندوزو نشوفوا لي كرواسون. غناخذ القطعه الثانيه وغادي نسرحها ونقطعها على شكل مثلثات. انا سرحتها وغادي نقطعها على شكل مثلثات طوال. وغادي ناخذ شويه من لاكريم اللي درنا، وهاد الثانيه هذه هي اللي كنخليوها لتحت. نعاود معكم واحده اخرى. ناخذ شويه من كريمه ديال اللوز، على هذا الشكل هذا، وتا هما غادي نديروهم في اللاطه ديالهم حتى كيخمروا مزيان ويضاعف الحجم ديالهم، وندهنوهم باصفر البيض وندخلوهم للفران. كملت لي كرواسون ديالي حتى هما غنخليهم يخمروا وندهنوهم باصفر البيض، ومن بعد غادي نديروهم كيطيبوا. كان هذا هو الشكل النهائي ديالنا ديال لي كرواسون فوغي بلا كريم داموند. كيجيو على هذا الشكل هذا وكيجيو زوينين ورائعين، اون بليس دو سال دادين بزاف، يعني حاجه مصوبه في الدار. نتمنى انكم تجربوهم. ما تنساوش تخليو لي التعليقات ديالكم في لي كومونتير، واي تساؤل مرحبا. نتمنى انهم يعجبوكم، والى اللقاء في وصفه اخرى ان شاء الله.